مرحبا، شلونكم؟ مشتاقة لكم كلش هواية ورجعت لكم من جديد. وقبل كل شي شكرا من الأعماق لكل رسالة سألت عني بصدق. طبعا أكيد تتسألون وتلاحظون التغييرات، الاسم صار مروة عايش بدال influencer ميرو والصورة جديدة. أكيد هاي مو مجرد تغييرات شكلية يا حبيباتي، هاي جزء من بداية قوية إن شاء الله. وأدري طولت الغيبة عليكم كلش، تقريبا أكثر من سنة، ومو هينة بصراحة، بس الفترة اللي فاتت كان بيها فقدان شغف كلش قوي، ابتعدت وقلت خل أصفي أفكاري، بس هسه الحمد لله الشغف رجع أقوى وصرت جاهزة أقدم لكم الشي اللي يستاهل انتظاركم. وبالنسبة للفيديوهات القادمة، حتى أضمن لكم محتوى عالي الجودة وبقيمة حقيقية يا حبيباتي، النشر ما راح يكون يومي بصراحة، راح أخصص الوقت الكافي لكل فيديو حتى يستاهل وقتكم. وهسه أريدكم تساعدوني يا أهل الذوق بالفيديوهات القادمة، شنو حابين يكون محتوى الفيديو القادم؟ يكون روتينات، تنسيقات أو تغييرات؟ اكتبوا لي بالتعليقات. وهسه أترككم بحفظ الرحمن ومع السلامة بفيديو قادم. bye bye.